ايوه قال لك شونسون دوموندي يا خويا الشاوي، جيب لنا حاجه من تاع الشاويه. واه خليوها لك يا اسماعيل قطاري ليك. يحيى والشاويه وتوجور الشاويه. ايوه في خاطر الشاويه وحيلي ناس العلبه، حيلي ماكاريوس وماكاريوس. توجور لا فامي ماكاريوس. ايوه في خاطر ماكاريوس وناس العلمه ولا فامي بن عياد. هي هذه هديه ب 500 من عند ماكاريوس. هي بخاطر الناس العلمه، هي بخاطر لا فامي الزوكار، هي بخاطر تو الموند هي لا شونسون دوموندي قال لك علاش تعادين الزيت. فوالا هي بخاطر لا فامي خلفي تاع السطيف. هي توجور قال لك لا تاع وهر لا تاع فرنسا، قال لك تحيه لا فامي خلفي تاع السطيف. والهضره تيكي خويا السيد. ارجع وكونتر على الغيارة. اللي معدية منا دايرة من الحفاية، يا دايرة من الحفاية تهموني بك نروح للشرفة يا يما وباركيني يا علاش تعادين يا ارجع هيا هدية 160,000. قال لك يا خويا واش شونسون دوموندي لا سهلين لي ما عنديش. هيا بزنس يا حليلي وما عنديش، نخدم بزنس يا حليلي وما عنديش، يا حليلي وما عنديش، نعشق بالبابيشة يا حليلي ما نوليش يا رشدي نخدم شونتير يا حليلي ما عنديش. نخدم شونتير يا والروع قبل زاهي فرحان يا حليلي ما